ستات وبنات كتير جدا بيشتكوا من آلام الدورة الشهرية اللي بتحصل كل شهر، لدرجة إن في بنات طالبات ما بيقدروش يروحوا المدرسة، وسيدات بيوت ما بيقدروش يعملوا أعمالهم المنزلية. هنتكلم النهاردة عن أهم الأسباب اللي بتخلي آلام الدورة الشهرية شديدة، إيه اللي إحنا نقدر نعمله بحيث إن إحنا نقلل من آلام الدورة الشهرية، أهم الأدوية الفعالة جدا اللي تقلل من آلام الدورة الشهرية وتكون لها أقل الآثار الجانبية. امتى نقدر نتوجه للدكتور ونقول ان الالام دي غير طبيعيه، وامتى نعتبر الالام دي طبيعيه وهتمر مرور الكرام. محتوى مهم جدا لكل البنات والسيدات اللي بيعانوا من الام مزمنه للدوره الشهريه من جوه بيكم من جوه الصيدليه، ومحتوى عن الام الدوره الشهريه واسباب الالام دي، وخصوصا مزمنه لو عند بنات وسيدات كتير. عشان نتكلم عن اسباب الام الدوره الشهريه عند بنات وسيدات كتير، لازم نعرف الاول الدوره الشهريه بتتكون ازاي. يمكن كل اول شهر بتبدا فيه بويضه تنزل في الرحم، بحيث ان يحصل ليها، ممكن محتمل ان يحصل ليها اخصاب. بيبدا بطانه الرحم تتكون من اغشيه مخاطيه واوعيه دمويه. تبدا الاغشيه دي تتكون وتلزق في الرحم، اسمها بطانه الرحم، بحيث ان هي تقدر تستقبل البويضه دي لو حصل لها اخصاب، تكون وساده تحتضنها لما يحصل لها اخصاب. طب في حاله ان لو ما حصلش اخصاب للبويضه دي، تبدا بطانه الرحم دي ملهاش لازمه، وعشان كده يبدا يحصل تقلصات في منطقه الرحم، تقلصات شديده، والجسم يطلع ماده اسمها بروستاجلاندين. البروستاجلاندين دي بتساعد ان يحصل التقلصات، بحيث ان هي تنظف وتنتزع بطانه الرحم من المنطقه دي، وتنظف منطقه المهبل من بطانه الرحم. والتقلصات دي مع ماده البروستاجلاندين بالتقلصات الشديده دي هي اللي بتسبب في عند بنات وسيدات كتير جدا الام الدوره الشهريه المزمنه. لو اتكلمنا عن الاعراض الالام الدوره الشهريه عند السيدات والبنات، هنقسمها لحاجتين: الام اوليه والام ثانويه. ويمكن الاعراض بتبقى متشابهه بعض الاحيان، يعني بيبقى الم في البطن والم في الظهر، ويمكن دايما في بعض الاحيان بينزل على الرجل، بيصاحبها ساعات غثيان واسهال ودوار. لو اتكلمنا عن الالام الاوليه دي، الام ملهاش سبب، يعني دايما بتحصل بدون سابق انذار. مع بدايه الدوره الشهريه او قبلها بيوم او يومين تبدا الالام دي تحصل بدون اي خلفيه مرجعيه ليها. الالام دي بتحصل دايما عند البنات الصغيرين مع بدايه الدوره الشهريه، وكل ما بتكبر البنت او السيده في السن بتبدا الالام دي تختفي او تقل تدريجيا. مع بعد الولاده غالبا الالام دي بتبقى قليله جدا، عشان بيحصل اتساع في فتحه عنق الرحم، وبالتالي بيبدا الانتزاع لبطانه الرحم تخرج بسهوله، ما تسببش الام للدوره الشهريه عند البنات والسيدات في السن الصغير ده. الام الاوليه للدوره الشهريه بتبقى غالبا بتبدا يومين ثلاثه قبل الدوره الشهريه ميعادها، وتستمر اليومين ثلاثه بعدها، ومع نهايه الدوره الشهريه بتختفي خالص، وبتبدا بالعكس البنت او السيده تحس ان هي فايقه ونشيطه ومفيش اي مشكله خالص. الالام الدوره الشهريه الاوليه بتستجيب دايما للمسكنات البسيطه، يعني مثلا زي الباراسيتامول او الايبوبروفين، لما تاخد حبايه او اتنين تحس ان الالام دي بتروح، ممكن ترجع تاني بس بتختفي، وبتستجيب للمسكنات. ممكن برضو تستجيب للحاجات الدافيه زي القرفه والجنزبيل والحاجات دي، بتستجيب ليها بسهوله جدا. النوع الثاني من الالام هي الالام الثانويه للدوره الشهريه، وهي عكس الالام الاوليه. الالام الثانويه دي يعني احنا عندنا مشكله موجوده في منطقه الرحم او عند السيده، لما بتنزل بطانه الرحم اثناء الدوره الشهريه بتظهر المشكله دي، والالام بتبقى شديده جدا نتيجه مش بس نزول الدوره الشهريه والتقلصات اللي بتحصل والبروستاجلاندين اللي بيطلع، لا ده كمان نتيجه المشكله اللي موجوده اللي احنا المفروض ندور عليها ونعالجها. عكس تماما الالام الاوليه للدوره الشهريه، الالام الثانويه دي بتحصل عند السيدات بعد بلوغ سن ال30 غالبا. احنا قلنا الالام الاوليه بتحصل في البنات الصغيرين وبتقل مع تقدم العمر، لا الالام الثانويه دي بتطلع وبتظهر في السيدات الكبار او بعد سن ال30. الالام الثانويه للدوره الشهريه مش بتستجيب للمسكنات، يعني بتاخد ممكن بعض السيدات بتاخد 3 أو 4 أقراص من المسكنات القوية، وأحيانا حقن من المسكنات القوية، بالعكس ما بتستريحش استرياح كامل، بالعكس الآلام مش بتستجيب للمسكنات بطريقة كبيرة. عكس الآلام الأولية اللي هي قلنا بتبدأ بيومين ثلاثة وبتختفي تماما مع نهاية الدورة، لا الآلام الدورة الثانوية بتفضل مكملة مع السيدة بعد حتى انتهاء الدورة الشهرية.
احنا قلنا ان الالام الثانويه دي في مشكله، اهم من ان احنا نسكن الالم بتاع الدوره الثانويه، احنا لازم ندور على المشكله اللي مسببه للالام دي بحيث ان احنا نقدر نعالجها، لان ممكن بعد كده تسبب لنا مشاكل كبيره جدا. طب ايه اهم المشاكل الثانويه اللي تسبب الالام الثانويه للدوره الشهريه؟ يمكن احنا اي حاجه لازم ندور على اصلها، بحيث ان هي لو مشكله بسيطه لازم نراجع دكتور النساء او النساء والولاده بحيث ان احنا نعالجها، ما نخشش في مشاكل كبيره، لان المشكله لما بتتعالج في الاول ان شاء الله ما تخشش في تعقيدات كبيره. من اهم الحاجات اللي لقيناها او الناس بتلاقيها في العيادات ان ممكن لا قدر الله يكون في بدايه اورام ليفيه موجوده، ودي بتبقى علاجها سهل جدا لو اكتشفناها في البدايه، وبتشخص ان احنا يتعمل سونار بنتجنب تماما موضوع الاورام الليفيه دي. من الحاجات برضو اللي بتسبب الام مزمنه وشديده جدا لالام الدوره الشهريه اللي موجود بطانه الرحم المهاجره، ويمكن بطانه الرحم موجوده ان هي بتبقى طبعا مبطنه للرحم. في بعض الاحيان بطانه الرحم دي بتتكون وبتخش جوه الرحم، بيسموها بطانه الرحم المهاجره، بتسبب الام شديده جدا للدوره الشهريه. وفي بعض الاحيان كمان بطانه الرحم دي مش بس بتخش جوه الرحم، دي بتتكون في مكان تاني خالص بره الرحم، يعني مثلا ممكن تكون موجوده في المبيض، ممكن تكون موجوده في المثانه، بتلاقي البطانه الرحم دي موجوده في حته تانيه. فتخيل طبعا انتزاع بطانه الرحم دي من الاماكن دي لازم يسبب طبعا مشاكل كبيره جدا، وبرده بتكشف عنها بالسونار. من الحاجات برده المهمه جدا ان لو التهاب عنق الرحم او التهاب البي اي دي، يمكن الحاجات دي من الحاجات اللي هي مثلا بكتيريا ما بتتعالجش كويس، التهابات بكتيريه بالنسبه خصوصا للبنات وبتهمل وما بتتعالجش بطريقه صحيحه، بتبدا البكتيريا دي تخش من فتحه المهبل وتبدا ممكن تسبب التهابات شديده جدا. مع نزول الدوره بتبقى الموضوع مؤلم جدا بالنسبه للبنت او بالنسبه للسيده. بالعكس كمان ممكن الالتهابات دي تسبب تلف في الانابيب وتسبب عقم. فعشان كده التهابات البكتيريه لازم تتعالج بطريقه كويسه جدا. دي يمكن اهم المشاكل الثانويه اللي ممكن تسبب الام مزمنه او الام ثانويه للدوره الشهريه. عشان كده لو لازم عندك الموضوع واعراض الام الدوره الثانويه لازم تتوجهي للدكتور على طول، بحيث ان انت تبداي تعالجي المشكله من اولها. طيب في الم شديد سواء كان اولي او ثانوي واحنا عايزين ناخد مسكن نقدر نعتمد عليه في فتره الدوره الشهريه بحيث ان هو يقلل لنا من الالام المزمنه والالام الجامده جدا. طبعا في حاجات تبقى طبيعيه زي ان احنا نشرب سوائل دافيه، نعمل كمادات ميه دافيه، نمشي، نعمل حاجات من الحاجات الطبيعيه دي بتبقى كويسه جدا وممكن نعتمد عليها. بس لو ما قدرناش يعني او الحاجات دي ما عملتش نتيجه، في ادويه بتبقى فعاله جدا وان شاء الله تكون ليها اثار جانبيه قليله جدا ان احنا نقدر نعتمد عليها. يمكن اتعمل دراسه، يمكن في اهم طبعا نزول الدوره الشهريه بيبقى مصاحب بحاجتين، يعني في انقباضات، فطبعا بنبقى محتاجين حاجه مضاده للتقلصات زي مثلا الباسكوبان او الفيسرالجين، بحيث ان هو يبدا يعمل ارتخاء يعالج مشكله التقلصات الشديده اللي بتحصل. وقلنا يمكن الانقباضات دي بتحصل نتيجه ماده اسمها البروستاجلاندين، والبروستاجلاندين دي بتعمل التهابات والام شديده جدا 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 لدى السيده او لدى البنت. فعشان كده المسكن اللي هناخده لازم يكون من نوعيه النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري، او الحاجه اللي بتشتغل على البروستاجلاندين دي تقللها، فتقلل الالتهابات، فتقلل التقلصات، فبدا نحس بالالم بيقل. يمكن في اشهر 3 انواع اتعملت عليهم دراسه، هي يمكن ماده الايبوبروفين اللي هو البروفين معروف طبعا اذا كان تركيز 200 او تركيز 400 او تركيز 600، وماده الميفانيميك اسيد اللي هو البونستان فورت، والباراسيتامول. والباراسيتامول طبعا باسم بنادول او باراسيتامول او بارامول. يمكن اقوى المسكنات اللي موجوده دي كان هو الميفانيميك اسيد او البونستان فورت، ممتاز جدا في الام الدوره الشهريه، بيسكن بطريقه سريعه جدا وفعاله جدا، بيشتغل على البروستاجلاندين وفي نفس الوقت بيعمل ريلاكسيشن بطريقه كويسه، وبيقلل كميه البليدنج او النزيف اللي بيحصل لو الموضوع زايد عن الحد. من الحاجات كمان كويسه جدا في البونستان او الميفانيميك اسيد ان هو كمان ليه فعاليه و توليرابيليتي او يعني الامان بتاعه عالي جدا، فممكن ناس كتيره تاخده من غير ان شاء الله اي اثار جانبيه. بتاخد قرص قبل الالم بنص ساعه، يعني احنا المفروض ان احنا نبدا ناخد لو احنا عندنا الموضوع مزمن او متكرر ناخد المسكن قبل ما يجي لنا الم عشان نقدر نقفل دايره الالم. يمكن دايره الالم دي بتبقى عامله زي دايره التيار الكهربي، لما بيحصل الم
ما بيقفش الا لما يعمل سيركل كامله. فاحنا لو انت عندك المشكله بتاع الام الدوره الشهريه كل شهر، قبل يوم او يومين من الدوره الشهريه يا ريت تاخد المسكن، بحيث ان احنا نقفل دايره الالم وما تحسيش بالالم اللي يعني بيعوق حياتك كل شهر. ده كان محتوانا عن آلام الدورة الشهرية، إذا كانت مزمنة أو إذا كانت سنوية أو أولية. عرفنا إيه الفرق بين الآلام الأولية والسنوية، إزاي نقدر نتجنبها، ولو في مشكلة نراجع دكتور النساء والولادة. أهم الأدوية اللي احنا نقدر نعتمد عليها والحاجات الطبيعية اللي احنا نقدر نعتمد عليها، بحيث إن احنا نعدي الفترة دي بسلام وأمان. ونتمنى إن شاء الله يكون يعني المحتوى مفيد لأكبر عدد من البنات والسيدات. ولو عجبكم المحتوى ولقيتوا فيه فايدة، يا ريت إن شاء الله نتشارك بيه ونعمل له شير لاكبر عدد من الناس، عشان ان شاء الله الفايده بتاعته تعم. ونلتقي باذن الله في محتويات جديده تكون مفيده من جوه الصيدليه.